راه كبرت. راني مرا وقاعدة ونسوق التراكتور ونسوق ال train. وليد. واش بغيتي؟ اخو دوزنا جد توحشنا، الله يسامح. جدك كره ناس وليدي. حتى جد العصر باقي الحال، يلا 10. يلا شنو داير ليه في السميك؟ داير لها حنه. دير لي 11. بان. تيصوني يا وليدي ها. واش يسون؟ عرفت شوف قالوا الوالده. السلام عليكم اوليدي. اهلا الوالده. كي داير اوليدي حلال؟ كي بقيتي شويه؟ تعالي ندوي مع امي. شويه اوليدي، شويه عيانه. بلاتي غتهضر مع جدك حتى ماك مزروب. وكي داير الوالد؟ لاباس عليه؟ الحمد لله الحمد لله وليدي، رانا مريضه عيانه والله. ما كاش كيضرك يا جدك؟ يا وليدي يا كي داير عدال وليدي مع رمضان؟ وحنا تتصوميو. تتصومي؟ لا المهم ديك ما كتصومش يا وليدي، ضاريني الكابي يا وليدي. فطاط رمضان. ضارني فمي يا وليدي. نهارك فمك وركابيك ما تصوميش. ما كنصومش يا وليدي. واش قال لك الطبيبه؟ وليدي مسكين الله راضي على باك وليدي، مسكين كاع بالتراكسور وليدي، وليت بغيت نسوق مع التراكسور وما خلانيش يا وليدي. ويلي انت باغا تسوقي التراكتور تقدي عليه والصيام ما تقديش عليه، واش قال لك الطبيب ما تصوميش؟ يا ابوك وليدي ما بغاش يخليني نسوق التراكسور يا وليدي. والوالده. رانا وليدي. واش قال لك الطبيب ما تصوميش؟ رانا ما كنصومش يا وليدي، راه عارفه امي مسكين مريضه. واش قال لك الطبيب؟ عيانة، مريضه مهلوكه. واش والوالد تما؟ وليدي. ودوزي ليا الوالد دوزي. راه خرجت الحاج الغربي، قال لك وليدي بغا يشوف الحاج الغربي مريض. ها؟ طاح ضربه الحاج الغربي، طاح ضربه شو باغله وليدي الظهر. مسخوط هاد الحاجه عاوتاني، كانت مره صبراتو العين عاوداتو العين الاخرى. يا الغربي مسكين ضربه شو باغله وليدي. هاكي بغا يهضر معاك حفيدك رايان. هاك. هذا وليدي يقول لك دخل دخل فيه سميتو ريان. والو جدة. والو جدة. ريان. كي دايره؟ لاباس وليدي، انا مفرشه بالرضا ومغطي بالرضا وليدي. امين. الدحشه باقا الدحشه تما. المهم تيك عيانه وليدي. وصا عرفناك عيانه. كيضرني ظهري يا وليدي، كيضرني ظهري، انا مريضه. الله يشافيك. ودوزي. شنو وليدي؟ ودوزي. شكون غيديني يا وليدي بكره مقابله البهيم؟ يا شكون قال لي يا وليدي؟ وياك انت تسوقي التراكتور ماك ما تمشي راسك ال village. عرفتي كي دار الطفل ديال ريان تهلا فيها وليدي. وراه قال لك توحش الدحشه، ها هو راه قال لك خلي لي حماره وتجي جا وهضر مع امك. لا. وديك البيضه فاقسه شو. الله وليدي الله رانا عيانه. علال. امي. يا كبارك في الطعام مسكين اش وقع لها؟ ما لعبتش. انا حنا نقول له وليدي ضرب الحماره وليدي قتلها. راه دفنوها ونامسه وليدي داوها دفنوها، بقات في صغيبيه. وانت هي ما بغات تاكل مع الحماره، هي اش دار الحماره؟ هذاك وليدي انا ما هضر مع ابوك، يقول لي خلي المهم تسوق التراكسور وليدي، رانا باغا نسوق التراكسور. واه راك كبرتي على التراكسور. واه هو قال لك ولدك تهلاي ليه بالدحشه اللي واش كبرت شويه ولا باقا؟ لا لا وليدي هذاك الدحشه وليدي غيبيعو بوك وليدي غيديه السوق، يعني جيب ابوه يتحينك يا وقال مقيحه وليدي راك عارف. ولا. ما قديت نجن، ما قديت والو وليدي، هربتي وخليتي المهم تقمحنا. ايوا راه طابت خبزه الوالده، حنا كرهنا فيه. ابوك هو دخل وليدي، ها هو جا. جا هو دوزي لينا دوزي. فعلا دوزولك يا وشايب، هاك ولدك هاك طفل زين سميتو ولا ولا هاك، انا وليت كنتلف هاك. السلام عليكم وليدي. واهلا الوالد، كي داير مزيان؟ كي داير ولدي؟ بخير. وكي داير مع تماره؟ والحمد لله وليدي انا راضي عليك. كي داير ريان عليك كلشي بخير؟ واش كباح مالك ضاربك البردو؟ ويا وليدي راه كنوض نصلي الفجر كنمشي للجامع هذاك اللي في الخديان، يا وضرني البرد وليدي، هادشي ما كاين. واش تصوموا؟ كنقول يا وليدي البس حوايجك راه البرد، راه ولد البرد وليدي. وما كيسمعش ليا. واش غدير يا الوالده؟ وسلكوا. لا راني توحش الله يرضيك. وسلكوا مع بعضياتكم سلكوا. الوالد تتصوموا. ودير هذا ابوك هادي. ما فهمت فيها والو. ولات باغا تسوق ثاني التراكتور، واش التراكتور غتقد عليها ودي علالة؟ قول لي كيف تقعدي. وراه كبرت، بركة هي راه كبرت. ونسوق التراكتور ونسوق ال train، هدرتيني. والوالد. انا هضر مع ولدي السيدة مالها دابا؟ لا قول لي. والوالد. العام وليدي. وتتصوم انت ولا والو؟ هي قالت لك والو شاحطاه. وبيني وبينك وليدي، فطرت شي جامعة مع دابا ما عندنا هنا ما كاين لا تلفازه لا والو، وخليت باش غيودن صدق صابر قبل ما يودن وليدي. مع الغمام. لا مع الغمام، راك عارف الناس جينا في هذا الجبل ولكن ودايز لك الوالد، لا حرج عليك، بحال صمتي بحال ما صمتي.